الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا سبحان الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم سبحان الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان هاي سكول ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا سبحان الله. نشاء من عبادنا
صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ما شاء الله ما شاء الله. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها والسماء رفعها ووضع الميزان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان.
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي
آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما शान कुरान शेख दवारीसी कारी अबू हमजा साहब कारी सुहेल सिद्दीकी साहब माशाअल्लाह रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان
الديان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام ما شاء الله ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة
أأنتم أشد خلقا أم السماء ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك يا رب. بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. سبحان الله. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أشد خلقا أم السماء بنيها. ما شاء الله. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها. ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة
أشد خلقا أم السماء سبحان الله. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، عظمت قرآن إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بنى رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ومرعاها ما شاء الله ما شاء الله. أخرج منها ما شاء الله. والجبال أرساها متاعا لكم